ما عمرني ما هضرت معاك مباشره. اليوم غنهضر معاك مباشره وغنقول لك جوج كلمات بكل احترام للشخص ديالك، بكل احترام للشخص ديالك. ما عمرني جبدتك لا بالزين لا بالخيب. تم التلاعب بواحد الفيديو ديالي اللي كنتكلم فيه على الوزير en général، ما جبدتكش بالاسم ديالك، وكنتحداك انك تجيب لي الفيديو فيه اسم عزيز اخنوش. ما هو ما كيهموش الاسعار، وكانت هذه المسالة ديال الاسعار هي اللي كانت جبدات الصداع. ما جبدتكش بالاسم، et pourtant انت والناس ديالك حطيتوني في القوائم السوداء ديالكم. صحتكم براحتكم، انا ما عمرني ما جيت دقيت عليك ولا جيت دقيت على شي واحد من الحاشية ديالك او هذا باش تدور معايا ولا باش تقد معايا ولا باش تعطيني منصب ولا باش تعاود ترجع لي الاولى ولا ترجع لي ما عرف فين، jamais. وبغيتك انك تكون عندك الشجاعة وتعطاك هذه التسمية هذه ديال انك اول رئيس حكومة في المغرب كتكون عنده الشجاعة انه يقدم الاستقالة ديالو، حيت دورتي معاهم. ولكن منين غتقلب عليك الجميلة كيف مقلوبة عليك دابا، فين هما هاد الاصوات اللي دورتي معاهم؟ خرج شي واحد كيدافع.